الف حرامي هلق علق كماشة مظلوم يا سعد الباشا. انا كنت مروح بيتنا اخصمي زكري. انا عايزك تحفظ شكلي فلا مش قد مشاكلي احسن لك روحي حلوة يا بيض على جهتك لا تتاكلي عجيبه سكن مش نافع ارجعوا روحوا هاتوا يا بنت يا صباح انت بنت مزاكي ها؟ قولي لي يا بنت كلمة بتبتدي بحرف الاي ايه ايه لا ايه دي تقوليها لما ترتاح انت امك كده جنب الفرن جاتك نيله انت يا واد انت ايوه يا فندم قولي كلمه بتبتدي حرف الايه انسه من يا اخويا مده اقول يا لهوي كده الاحمر وفين الدلع اهو في ايه فين يا ابني اهو في ايه اهو في ايه بقولك اهو فين وما فيش انا في الايام مرسوم على وش الابتسامه وفي اي بلد هي علامه والبركه في حب الناس ولا عمر انا قلت عيبه ولا حصل مني مين الاموز ده شكلك مش غريبه عليا وليا انت بتنزلي موالد اخر اوردر روحتي فين كان في سيدي ايه انا كل علاقتي بالموالد اني باكل حلاوه فيها ايه ده الوليه دي فاهمه الحلاوه غلط اقول لها احنا ده هتعملوا له 2112 يا نهار ازرق يا نهار ازرق يا حزن الحزن ايه في ايه اذا كان 156 قطع رجل امال 2112 هتقطعوا لي ايه هتقطعوا لي وعلى عين قمر الهوى نور عينيا منى العين نفضل سوا فيك بايديا انا ليك لا ده ولا ده انت بتقلقي يا انت رايحه فين رايحه البيتين يا بابا يا ولا رايحه البيتين معايا ولا لا انا هاجي اهو يلا يلا انجز بقى اعمل ايه انجز انا جاي معاك اهو يلا اطوع في هواك معانا رب يا كريم يا رب ايه هتعلنها بقى هعلن ايه جوازنا ما عرفتيش المفاجاه مش احنا طلعنا راضيين على بعض ايه اه هتسالي بعض راضيين على بعض ايه الله يخرب بيتك احنا في فرق بيننا 10 سنين ما انا قعدت ارضع كتير قوي ما انت عارفاني في الرضاعه بقى ما بشهدها شايفك جالك احباط مفيش جواك نشاط بتقلد اللي بقوله وبتزحف على البلاط هيفوت ويصدق نفسه بيحك مع الكبار اسد وسط الغابه وتبح قدامه ناس ياما شوفها اتنبح قبل سلاكن بيبيع وسبح شوح وجالي كان عامل اربوز رضيته دي عيال خلاخل يا بيكا عاملين فيها زومبي عالمو اللي عاوز عريكا عشرين بدي جنبي صحبتي دي عامله مصيكا خد بالك يا هلنجي بتقول في حرامي حلق علق كماشة مظلوم يا سعد الباشا انا كنت مروح بيتنا اخصمي زكري انا اللي خطط وافكر وانت اللي تنفذ ايه الكلام ده يا نصة بلا نصة بلا سفت ايه في ايه انا انتهيت يا جدع ما تقولش كده بيتي اتخرب فديك سبت وظيفتي يا جدع ولا يهمك عربيتي اتدمرت المهم انا الملك نادي الملوك مين فيكم مشترك اثبت مكانك ما اسمعش صوتك دماغك شغاله بزنبلك رايحين لفين ده انا الملك مين ابن الكلب قال كده ده انت اللي جمر انجات جتا زيي لا طبعا عندها شعرها كرواتين زيي عمرها ما عملت كركتين فيها بحزني بتفشك ولا عطيه اتغني اترقص اغني لك وارقص لك بصلي وانت تعلم ازاي داري بصلي خلينا اتفرج يمكن اهدى وتطفي ناري لو فاكر اني